السلام عليكم، كيفكم يا شباب؟ نزلت انا فيديو من يومين عن اجتماع الحلاقين قبل العيد. طبعا احنا كنا نحكي يعني بشكل فكاهي ونتسلى، يعني انه الحلاقين بيجتمعوا قبل العيد وبيجيبوا شوالات عشان يعبوا مصاري. طبعا هذا الكلام كله يعني مو صحيح، ولكن احنا حبينا شوي يعني هيك نتسلى ونغير جو. بدكم تسألوني شو صاير معك، يعني انا مو عامل حادث، يعني زملائنا الحلاقين يعني اخذوا على خاطرهم شوي بعد ما عملت الفيديو يعني، ومزحوا معي شوي يعني هيك. فاللي بدي احكيه انه مو كل شيء تشوفه تصدقوا يعني، ولكن احنا هيك حبينا يعني نغير جو يعني. وطبعا احنا بعد ما نشرنا الفيديو ما ظل حلاق بالوطن العربي الا ما اجى mention على هذا الفيديو. يعني احنا بنمزح يعني، هم ليش بيزعلوا؟ ما انا عرفان يعني هم بيحكوا لك انه انت سببت لنا مشاكل، انا ما سببت مشاكل يعني، هو الناس هيك مفكرة، وانا حبيت اني اعمل شيء بالناس اللي مفكرة فيه، لانه في ناس بتحكي لك انه هذا الكلام مو صحيح وانت سببت لنا مشاكل. فانا يعني حاب اوضح بس الصورة انه ما في من هذا الكلام، ما في طابور 3 كيلو متر برا الصالون، ما في شوالات نعبي فيهم مصاري وبس، وهذا الكلام يعني، وانتم بتعرفوا يعني واحد يعني وبس. يعني حبيت بس اني اوضح الصورة، ويعطيكم العافية وكل عام وانتم بخير.